أكواب الشوفان الصحية بطريقة بسيطة وبدون فرن، نكهة خرافية. 90 غرام من الشوفان، خليت عليه ظرفين من سكر تروبيكانا، قطرتين فانيلا أو 3، 50 غرام من زبدة الفول السوداني، نخلط سوية. بعدين راح نضيف ربع كوب من الحليب أو مي، أي شي تحبون عادي. راح نكورها ونسويها بقوالب الكب كيك بشكل بسيط، سهل جدا. راح نخلي كيس نايلون وندوسها زين باستكان أو كاسة صغيرة حتى تتشكل وتنكبس زين. حشيتها ب100 غرام من الموز، وخليت عليها كاكاو دارك 50 غرام، زينتها بشوي ورد وفول سوداني. راحت للثلاجة ساعتين بالضبط، وكانت هذه النتيجة. طبعا قوام ونكهة خرافية جدا جدا. بالنسبة للسعرات الحرارية، القطعة بها 190 سعرة. إذا تحبون تصغرون الحجم راح تكون السعرات أصغر. جربوها، عليكم بالعافية إن شاء الله يا رب.